عمري 60 سنه، لكن عمك حسن نضيل كي يجيني هنا نزيد نسخار. انا نحب شنني مولود فيها، نحبها برشا بلادي، ما نسلمش فيها خلاص. كي نخش الصحراء نعملوا غسل مخ ونروح. دفن معاه 3 ديال الشهرات ديال الرسول عليه الصلاة والسلام. أشهر قصر أمازيغي كاين في مطماط، غنديكم البلاصة اللي طرات في هذيك القصة ديال سورة الكهف. مرحبا بكم في تونس. احنا في تونس اليوم برشا حاجات جديدة. تونس بلاد الربيع العربي، فرحات حشاد، الترجي التونسي، الكسكسي. أصدقاء وصديقات العالم الافتراضي واليوتيوب، برشا سلام لكم من تونس الخضراء، البلاد الجميلة. اليوم أول يوم لينا في تونس الحبيبة. هذه أول مرة غادي نزوروا تونس، أول رحلة لينا في هذه البلاد زوينة بزاف، اللي مش حال هذه وأنا كنتسنى نجيلها. اليوم غادي نديكم في واحد الفيديو خطير، غادي نشوفوا فيه احسن البلايص اللي تقدر تشوفهم في لا تونيزي، و سي كوا لا كولتور تونيزيان، شنو هي داك القلب ديال الحضاره التونسيه. يعني كي كتشوف فيه واقيلا حيت هضر بالفرنسي ياك. والبدايه غادي تكون من واحد المدينه ماشي بحال كاع باقي المدن. في قلب تونس، واحده من اقدم العواصم العربيه والاسلاميه، مدينه القيروان. فاش كتقول القيروان كتفكر مدينة فاس، وفاش كتقول مدينة فاس كتفكر مدينة القيروان. عقبة بن نافع الفهري سنة 670 ميلادي 50 هجري. وحنا دابا في أعظم معلمة تاريخية في مدينة القيروان، جامع عقبة بن نافع. هاد البلاصة هذه هي أقدم جامع في شمال إفريقيا كاملة. مدينة القيروان رابع أقدس مدينة في الديانة الإسلامية بعد مكة والمدينة والقدس تجي القيروان. ومن هنا انطلقت الفتوحات الإسلامية، الجزائر، المغرب، حتى وصلت لإسبانيا. وعقبة بن نافع اللي بنى هذا الجامع هو عقبة بن نافع الجد ديال فاطمة الفهرية اللي بنت جامعة القرويين، أقدم جامعة في العالم اللي كاينة في مدينة فاس في المغرب. ومرحبا بكم في القيروان. وحيت انا من مدينه فاس صراحه هذه المدينه ديال القيروان مميزه بزاف بالنسبه لي، وهذه الرحله كنت كنتسناها مش حالة. كتقول الاسطوره بلا جامع عقبه بن نافع تبنى على الاطلال ديال واحد الكنيسه قديمه، واللي هي بدورها تبنات على الاطلال ديال واحد المعبد روماني قديم. كتشوف هذه الاعمده اللي ما عندهم حتى علاقه بالاركيتكتور الاسلاميه، ولكن بلوس رومانيين. وانا دابا كاين داخل ديال جامع عقبه، صراحه واحد الروحانيه، واحد الاحساس زوين بزاف. ما قادرش نهضر بجهد حيت احتراما للمكان، ولكن الجامع الداخل جميل جدا. ما عمري شتي جامع صراحه داير بحال هكا. القيروان كانت غابه فيها وحوش، كي دخل سبحان الله الكلام وقال لهم اخرجوا بسلام. وثم 3 اشياء قديمه مجد: المحراب والمنبر والاعمده. واقدم جامع في شمال افريقيا. واو. والمنبر هذا أقدم منبر في العالم، عمره 1200. وضم قطع تقريبا 300 قطعة، كل قطعة مختلفة ثانية. والخدمة تاعهم من غير مسمار، كله خشب، لا سما لا غيره، لا مسمار لا حد، ولا كينات يدوي. لنا هدية من العراق في عهد خليفة هارون الرشيد، مخدومين بمذهب ميطة القطع الدولة العباسية. الحمد للحبيب المبدع الموحد. المدينه القديمه ديال القيروان والازقه ديالها واحد الميكس تقريبا داير بحال المدينه القديمه ديال فاس، مخلطه مع طنجه، اصيله، ودوك المدن ديال الشمال المغربي. واحد الرونق جميل جدا. الباب في القيروان حكايه. الجمال ديال البيبان ديال المدينه القديمه ديال القيروان قصه بوحدها. دار القائد ديال مدينه القيروان وشحال هذه، القائد التركي العثماني اللي كان عايش هنا.
هذا الدار هذه هي اجمل واغلى دار في القيروان. وخدات هذا الاسم حيت شحال هذه كان كيسكن فيها القائد السياسي ديال مدينه القيروان، وكانت مركز السلطه والسياسه في المدينه، وكانوا كيطراو فيها الاجتماعات السياسيه والدبلوماسيه بين القاده. كل قطعه في هذه الدار هذه تحفه فنيه، تقدروا تاخذوا واحد الفكره على البطخ اللي كانوا عايشين فيه الامراء والقياد العربيين والعثمانيين وشحال هذه، راه ما يمكنش، راه تحفه فنيه مازال محتفظين بها حتى اليوم. سي لو باترون. واليوم تحولات المتحف اللي كيقدم واحد الحاجه اللي معروفه بها بزاف مدينه القيروان، الزربيه القيروانيه، وحده من اجمل الزرابي في العالم، واللي كتصاوب بطريقه فريده من نوعها، طريقه قديمه بزاف حافظوا عليها التوانسه من جيل لجيل. هذا صوف الخروف، صوف الخروف. الزربيه القيروانيه متحف متنقل، هاد الرموز اللي فيها كتحمل 3 ديال الطبقات كبار. الطبقه الاولى وهي الطبقه الاقدم الامازيغيه، بهذا الرمز اللي هو القلب ديال كل زربيه قيروانيه، وهي هاد العين اللي كترمز للانوثه والخصوبه في الحضاره الامازيغيه، بالاضافه للطبقه الرومانيه القديمه، وصولا الى الطبقه الاسلاميه بالرموز الدينيه بحال اشكال المحارب والاقواس اللي كيدلوا على الصلاه وعلى اتجاه القبله. هاد الدار هذه عندها واحد لاطيراسيه تقريبا اعلى طراس في المدينه القديمه ديال القيروان، وتقدر تشوف منها القيروان كامله. القيروان رابعة الثلاث. في القيروان كيحكيو باللي بنت واحد الحاكم تركي دارت نذر ونسجات زربيه وعلقتها في مقام واحد السيد سميتو سيدي صحاب، ومن تما ولات هذه عاده في مدينه القيروان. اول زربيه كينسجها شي حد كتهدى لهذا السيد. حنا في مسجد سيدي صحاب، واحد القصه عجيبه اخرى من قصص تونس. هذا المسجد راقد فيه اليوم الصحابي اللي فاش مات دفن معاه 3 ديال الشعرات ديال الرسول عليه الصلاة والسلام، حيت كان هو الباربر، كان هو الحلاق ديال الرسول. أبو زعم البلوي، واحد الصحابي ديال الرسول عليه الصلاة والسلام، ممن شهد بيعة الرضوان وبيع الرسول تحت الشجرة، وكان حلاق ديال الرسول عليه الصلاة والسلام، واحتفظ ببعض الشعرات ديالو وجابوا معاه مع الفتوحات الإسلامية إلى إفريقيا المعروفة بتونس اليوم. واليوم الضريح ديالو كاين في قلب مدينة القيروان. وحنا دابا في اكبر مدينه سياحيه في تونس، الوجهه السياحيه نمبر 1 في تونيزيا، الحمامات، مدينه الشواطئ الخلابه. منذ قديم الزمان مدينه الحمامات كانت واحد المدينه ديال الاسترخاء، ديال الراحه، كيجيو لها الناس باش يستمتعوا بالشواطئ الذهبيه ديالها بالماء العذب الصافي. كاين تشابه كبير ما بين اللاندسكيب، ما بين المناظر اللي في الارض الخضوريه والشجر والجبال وداك الشيء، ما بين الحمامات والشمال ديال المغرب. اشهر بلاصه في مدينه الحمامات هي هذه القصبه ديال المدينه القديمه ديال الحمامات، كتشبه لي شويه بالقصبه ديال الاصيله. هو الفرق ان هذا السور اللي كيحمي المدينه تصاوب هنا من طرف العثمانيين، بينما السور ديال الاصيله كانوا البرتغاليين هما اللي صاوبوه. كاين واحد التشابه زوين في ذاك الالوان البيضاء والزرقاء ما بين جوج ديال المدن، ولكن كاين اختلافات كبيره بزاف اخرى. وكتبقى بالنسبه لي احسن نشاط ولا اكتيفيتي تقدر ديرو في الحمامات هو الدور والتسارى وتلف دوك الدروبه الزوينين ديال المدينه القديمه، راه واحد الاحساس رائع جدا. مرحبا بكم في الحمامات، 5 حضارات.
راه ما يمكنليش نوصل لكم هادشي بكلمات، غادي نحاول نوصل لكم داكشي في فوتاج في فيديو. وإلا عجبكم الفيديو خليو لايك، وإلا كنتي جديد سبسكرايب. المدينة القديمة ديال الحمامات فيها الازرق والابيض بالاضافه لبزاف ديال الالوان وبزاف ديال الشجر والخضوريه، كيعطيوها واحد الرونق متوسطي جميل جدا. هذه المدينة العتيقة، هذه أقدم بلاد في الجمهورية التونسية بعد جيب باردو. هذه البلاد العربي، هذه حاجة تراديسيونال، هذه زاروها البيزنطيين والأتراك والألمان والإنجليز، مصلي على النبي كوكبة باهية. هذه بالنسبة للدول العربية أقدم بلاصة في العالم، في الدول العربية كل. في تونس دازوا بزاف ديال الحضارات، وكانت اول حضاره هي الحضاره اللي كانت في شمال افريقيا الامازيغيين، وموراها جاو الفينيقيين، الرومان، المسلمين، الاتراك، العثمانيين، الفرنسيين، وجميع دازوا من هنايا. اجمل حاجه في تونس صراحه هي داك التنوع الخطير اللي عندهم في البلد ديالهم، ما بين المدن الجميله بحال هذه، الصحراء، البحار، عندهم كل شيء صراحه. تونس بلد تستحق الزياره 100%. شي حد قال لي بالله هادشي اللي لابس كيشبه بزاف لهاد البيبان. What do you think؟ حنا دابا طالعين لقمة برج مدينة الحمامات، داك البرج اللي كيطلع المدينة من الفوق وكيشوفها كي دايره. يا سلام يا سلام، والله الا بلاصه كتريح القلب والاعصاب والراس وكلشي. تخيل ديور البويض بحال هكا، الماء المتلألئ ديال البحر الابيض المتوسط، وهاد الخضوره ديال الشجر، راه انكرويابل. احسن حاجه في تونس اموي لايف. الطريق من الكاف لتوصل كنمشيو اون باراليل مع الحدود ديال الجزائر، بعيد علينا غير بشي كيلومترات قلال. جيتي للجهه الغربيه ديال تونس غادي تلاحظ واحد الحاجه فريده على الطرقات ديال الطريق ديال الطوموبيلات، غادي تشوف بلا كاين في جنبات الطريق بزاف ديال البياعه ديال ليسونس والمازوط قراعي بحال هكا. كيقولوا تونس صغيره، ولكن الطريق من الشمال حتى الجنوب كانت طويله ديال بصح، واخا ما وقفناش بزاف شفنا فيها بزاف ديال الحاجات زوينين بحال هاد الغروب هذا. يلا وصلنا للمدينه الجايه من الرحله ديالنا، توزر، المدينه الواحه، ديك المدينه اللي جات في ابواب صحراء تونس، واحد المدينه اللي مش حال هذه وانا باغي نزورها، شي حاجه خياليه ديال بصح. غادي نديكم معايا في الرحله اللي مازال ما عرفتش كيفاش غادي تكون، حيت وصلنا هنا البارح بالليل وما عرفناش كي دايرين الاجواء اللي دايرين بينا. اول مره غادي نخرجوا من لوطيل هو هذا الصباح هذا، وغادي نشوفوا داكشي كي داير. يلا غادي نديكم معنا. يلا في وسط المدينه كاين هاد الواحه هذه، واحه ديال النخل قاسمه المدينه على جوج، راه انبليفبل، واحد الديكور صحراوي جميل جدا. اول مره ديالي غادي نكون في واحه في وسط الصحراء، واحه ديال النخل بحال هكا، ما عمر كان كيتصحابني بلا هاد الخضوريه يمكن تكون في وسط الصحراء، سيرتو فاش جينا صايقين في الصفوريه وغير الرمل والصحراء، وجينا لقينا هاد النخل وهاد الخضوريه والربيع داير بيا واحد الريحه، سلام، واحد الريحه راه ما يمكنش. واحه في وسط الصحراء، واحه امبوسيبل، ما يمكنش. اول مره ديالي، تجربه صراحه لايف تايم اكسبيرينس، لايك ام امبريسد. واو صراحه في بلايص بحال هادو كتحس بلا السعاده صراحه كاينه في البساطه. البساطه هي سر السعاده. Don't complicate it. واخا التشابه الكبير اللي كاين ما بين المدن القديمه ديال الدول العربيه ديال شمال افريقيا، الا ان الطبيعه ديال المدن القديمه ديال توزور والمدن اللي حداها مختلف بزاف. وبلا مبالغه والله الا مشكله في هذه البلاصه هذه ديال تونس، فريمون مشكل، حيت صراحه بزاف ديال الحوايج زوينين خاصهم يتصوروا وما كاينش الوقت الكافي.
راه فهمتيني انا كنصور واني كتقول لي يلاه ما بقاش الوقت، يلاه مشى الحال، يلاه رانا روطار. اول انطباع عندي على تونس، اول فهمتيني امبريشن، هو ان البلاد كامله وخصوصا الجنوب ديال تونس اندر ريتد، ما واخدش حقه. حتى راه ما يمكنش هاد البلاصه، راه واحد الجمال، واحد التفرد فيها، واحد الطبيعه، راه ما يمكنش. راه داك الشيء نورمالمون خاصو يكون معروف بحال مراكش بحال فاس بحال، ولكن ما كنشوفوش بزاف ديال التوريست، ما عرفتش علاش. فاش كتشوف مدينه زوينه بحال طوزور، كتشوف شحال فيها ديال الناس، كتبقى تسول راسك كيفاش دارت الحياه ازدهرات في واحد البلاصه اللي قاحله وصحراويه بحال هذا. راه تسليم لهاد الناس هادو صراحه. خويا دابا غادي نمشيو نجربوا الماكله التونسيه، واش حاره ولا ما حارش بصح. الكسكس التونسي، اول مره غادي ناكل الكسكسو ديال تونس. الكسكسو ديال الغنمي صراحه ما بعيدش بزاف على ديال المغرب، بنين ديال بصح بنين، هو كيكون حار بارابور ديال المغرب. وانا كياكلوا بزاف ديال الغنمي، عندهم كلشي بالعلوش، العلوش هو الغنمي، كتلقى بزاف ديال لي بلا فيهم الغنمي، ولكن صراحه واحد الكسكسو 5. هذا عصير النخله، جو دو بالميي طبيعي. النخله تتكون من الذكر والانثى، الذكر ما يعطيش العصير والانثى تعطي العصير، كانه الام وقت تعطي الحليب. كيفاش ينحوا لي برونش من الفوق، كل يوم ينجوا شويه ويعملوا حوض، يعمل غوطه غوطه طبيعي، لا فيه لا سكر زياده لا حتى شيء، طبيعي ناتوريلمون. وهذا عصير اللاقمي، هديه من هذا الرجل الطيب، هو عصير النخله. شكرا. عارفيني ما كنبغاش في الفيديو ديالي وما عزيزش عليا المبالغه ونزيد فيه بحال اليوتيوبرز، ولكن حنا غاديين لواحد البلاصه سميتها شبيكه، فيها الشلالات في وسط الصحراء، وغاديين في واحد الطريق بحال رانا في وسط مارس، لا بلانيت مارس، بحال في شي عالم اخر. وهذا الشيء اللي اثار الاهتمام ديال جورج لوكاس المخرج العظيم ديال ستار وورز، وخلاته هذه المناظر الطبيعيه الاقرب للفضاء يصور هنا يمكن انجح جزء من سلسله ستار وورز نيو هوب 1977. في وسط الصحراء التونسيه ما كاين حتى واحد، كاينين حنا والرمل والصحراء، واحد الهواء عرفتي كي داير، يا سلام. كان كيتحاب لي جبل الاطلس كاينين غير في المغرب، ولكن جبل الاطلس صراحه كيمشيو من المغرب للجزائر حتى لتونيزي. فوالا حنا دابا في هاد القمم هادو جبال الاطلس. معك حسن الزموري. الزموري هو امازيغي، معناتها الزيتون بالامازيغي. ديار هذوما طاحوا في 1969، 3 جمعات 20 يوم تاع امطار تحت القريه كل، ولينا حولنا ديار جدد لوطات نشوفوهم من فوق، فيهم 700 ساكن. شكرا جزيلا يا صديق العمر. مرحبا بكم في دارنا، اي تفضلوا. سكنتوني 4 سنوات. تفضل. هذا مكان لامي قبل تخدموني الصوف السدايه، هذا مكان للوالد، الوالد الله يرحمهم قبل ما يروح من الواحات في نص النهار يعمل الفطور، يشرب التاي ويعمل السياستا، يرتاحوني. من بعد تفضلوا، الحوش مازال داخل، انظر السقف بالخشب بتاع النخيل. وهذه في الصيف كي توصل سخانه 50 درجه، تدخلوني في الداخل تلقاها بارده، تلقاها 25 30 درجه. دونك دخلنا للحوش، هذا الحوش العربي، حوش محلول خاطر في الصيف كي توصل 50 درجه، في الليل نباتوا لبرا. هذا النزل 1000 نجمه.
بصراحة الشبيكة يحس بها كان مولاها. الشبيكة ذي هي أرض الأجداد. أنا واحد من الناس عندي 30 سنة نخدم فيها الأرض ذي، أما كي نجي هنا نحس بحاجات أخرى. كنت عدى عن دار جدود نشوفها معناتها أصالة عظيمة، أما كل شيء اللي باهي فيها هي تحس رهوني. تلقى خرير المياه، تلقى السمح. كي تمشي لبلاد قديمة تحس معناتها بالضغط. هوني معناتها حاجة ما تفكرهاش في العقل، حاجه ما تنجمش تنساها وما تنجمش تخليك تخرج. رغم انا 30 سنه لا مشيت لاوروبا لا مشيت لفرنسا لا لايطاليا، اما نلقى العمل هوني فعلا قاعد عايش، لا نتكيف لا نشرب، معناتها سبورتيف عمك حسن والضحكه السمحه. معناتها عمري 60 سنه 60 سنه معناتها نورمالمون شيء ما قد، لكن عمك حسن هذا الارض خليني كي يجي هنا نزيد نسخار وكل حاجة نقول يا ربي يطول في عمري، ويا ربي كل واحد يجي لهنا إن شاء الله ديما يرجع، وإن شاء الله يخرج سليم. ومرحبا بكم، وتحية تونس وتحية الشبيكة، وفيف عم حسن افيك توت لا فامي. فيف عمي حسن. يلا وصلنا للعيون. شحال من عين كاينه؟ 5 عيون. 5 عيون وكلهم سخونين. تقدر تعوم دابا العشيه، تقدر تعوم هنا. تقدر دير لاطون ديالك هنايا، شوف في الواحه. يا سلام، عرفتي راه واحد الجو كاين هنايا. بوب بوب بوب. يا سلام سلام. هذه كيسميوها لاغوز دي سابل. هذه كتكون في واحد الظروف خاصه في وسط الصحراء في الرمال. كيتجمع الماء والرمل وواحد درجه الحراره وواحد لابريسيون في وسط الرمل، وكيتكونوا هذه الاشكال الهندسيه سبحان الله الغريبه والجميله في نفس الوقت. كيسميوها لاغوز دي سابل ساند فلاورز. شوف كي داير. المدينه القديمه ديال طوزر هي واحد البلاصه اللي صراحه عمري تخيلت كاينه في الكره الارضيه. ما يمكنش نلقى شي بلاصه اللي كتقارن مع المدينه القديمه ديال فاس المدينه ديالي، ولكن فاش وصلت لطوزر لقيت واحد المدينه قديمه اللي فاجاتني بزاف. واحد البنيان، واحد المعمار، واحد الريحه اللي كاينه في الدروبه ديال المدينه القديمه، واحد الاحساس عندك شمايه راه ما يمكنليش نوصفه. واليوم حنا جالسين في واحد الرياض سميتو رياض القايد. علاش؟ حيت هاد الدار هذه كانت الدار ديال القايد ديال طوزر. شحال هذه اليبوك، شحال هذه قديم الزمان، ومالوروزمون شراها واحد السبليوني كالعاده وردها ميزون دوت. واحد الحاجه اللي كتجيني في شكال وسبيسيال صراحه، كوني انا امازيغي مغربي، فاش كنشوف الحياه ديال الامازيغ هنا في تونس كنتعجب وكنوقف وقفه صراحه احترام للامازيغ ديال شمال افريقيا، كيفاش على حساب ديك السلاسه والسهوله باش كيتمازجوا مع الطبيعه والمحيط ديالهم، كيفاش كيتعايشوا معاه. حنا في منطقه صحراويه ما كاين حتى حاجه، راه دايره بحال كوكب مارس، واخا هكا كتلقى الحياه مزدهره والخضوره ولي بالم تريز والواحات والناس عايشين فرحانين. صراحه فخور بزاف حيت انا امازيغي. المدينه القديمه في طوزر كتكون من واحد الزنقي كيتسموا البرطال، البراطي. البرطال هو ليكيفالون ديال الزنقه عندنا في المدينه القديمه في المغرب. البنايات ديال المدينه القديمه ديال طوزر كاملين مبنيين بالبريك بهذا. تخيل شحال ديال الجهد وشحال ديال الحرفيه اللي باش تقدر تصاوب هذه المدينه كامله بهذا البريكس هذا. ما عمري شفت شي حاجه بحال هكا صراحه، اول مره كنشوف شي حاجه بحال هذا الشكل هذا. غادي تسمحوا لي المغاربه، ولكن صراحه كاين فرق كبير ما بين هذه المدينه هذه والمدينات ديال المغرب. صراحه اللي لاحظت هنايا في المدينه القديمه في طوزر هو ما كاينش شي حد اللي كيبرزطك، ما كاينش المحلات بزاف وهذوك اللي كيجي يقول لك خاصك تشري من عندي وواحد كيجيبك لهنا واخر كيديك لهيه، ما كاين حتى حاجه. المدينه القديمه ديال طوزر بحال قلتي واحد الحي سكني كبير فيه بزاف ديال الناس ساكنين وشي محلات قلال. والسقف ديال المدينه القديمه ديال طوزر مصاوب بالخشب ديال النخل، حيت ما عندهمش شي حاجه اخرى
كيضطروا انهم يتاقلموا مع الطبيعه وصاوبوا السقف ديال المدينه من الخشب ديال النخل. اليوم غادي نجربوا اشهر اكله في جنوب تونس، اللحم في القله في نجاق بحال الطنجيه المراكشيه ولكن بطريقه اخرى. ما يمكنش تجي لتونس وما تاكلش الهريسه. واو سو شوك. واو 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 شوف راه مازال كتبقبق. اسمع اول حاجه كناخذ الطرف ديال هذه ديال اللام ديال الجدع، كتاخذ الطرف وكتحطو بحال هكا في الطبسيل ديالك حيت ما يمكنش تاكل من تمايا سي لونفير سخونه بزاف. وكتاخذ شويه ديال لاصوص، كاين حتى دي محصول، كاين حتى بطاطا، كاين خضار ماشي بحال الطنجيه. الطنجيه ما كيكونش فيها شي، فيها بطاطا فيها خيزو، الطنجيه فيها غير اللحم بون، فيها العشوب غادي ندوقو هادشي كي غادي يجي، فيها مطيشه كنكتشفو. كتاخذ شويه ديال لاصوص كومسا وكتحطو على اللحم وغادي نشوف هادشي كي غادي يجي. يا سلام يلا بركه. اول حاجه خاصك ترد البال حيت فريمون سخون. كتاخذ شويه ديال اللحم كديرو في هاد لاصوص خطيره، كتاخذ شويه ديال البطاطا وكتجرب هادشي كي داير. واو فول وفابس عامر بالعشوب. واو داك اللحم مع العشوب ودايبين في هاد لاصوص هادو هما الخضر الخضر. واو صراحه كان بلان خطير ديال بصح بنين. طنجيه ابجريد، طنجيه بالعشوب وبالخضره، داكشي خطير يا سلام. تحيه توانسه. توزر غنمشيو لواحد البلاصه غنتلاقاو فيها واحد العائله امازيغيه اللي غادي يديونا يدخلونا لوسط الصحراء التونسيه باش نشوفوا كيفاش دايره الحياه في الصحراء، كيفاش دايره الحياه الامازيغ، وحاجه اخرى باش ندوزو 2 ليلات في وسط الصحراء، الرمل والنجوم. يلا غادي نديكم معنا. يا صباح الخير، صباح الفل، صباح الياسمين، العرندس، الباشق. نحن في وسط النخل، في وسط الواحات. يلا سالينا من توزر وغادي نمشيو دابا غادي ندخلوا لقلب الصحراء. ام سو اكسايتد. غنمشيو لقلب الصحراء نشوفوا الدونز، نشوفوا الجمال، نشوفوا الامازيغ نومادز. ولكن المشكل هو كنقلبوا من الصبح على فطور والو واش كاين شي حاجه. صراحه تونيزيا از سو ديفرنت فروم موروكو. ما كاين فرق كبير ما بين تونس والمغرب في هذا البلان هذا. اتس اوريجينال. لي ديستيناسيون هنا في تونيزي ماشي توريستيك بزاف، يعني ما غاديش تلقى فطور بسهوله، ما غاديش تلقى داكشي ديال التوريست. كتحس براسك فريمون الترافلر، المسافر، رحاله. يلا تهلا يلا سير الله يعاونك. واحدة من أجمل البلايص في تونس، واحد المكان اللي ما غاديش تشوف بحالو بزاف في العالم، واحد البلاصة كيتماجوا فيها الألوان ديال الأرض والسماء بواحد الطريقة كتخلي القلب يحس بأحاسيس رائعة وجميلة. بحال كتمشي على شي بونجا. المهم ريسكيت وهبط لهنا ما عرفتش واش كيغرق ولا ما كيغرقش. انا في اكبر بحيره مالحه في الصحراء الافريقيه. كان يو بليف ذات. واحد الاحساس ما يمكنش نوصفه صراحه. يا سلام. الوقت اللي جينا فيه لهاد البحيره كان الماء نشف منها، الشيء اللي خلى داك الملحه اللي كاينه في الماء تتبلور وتعطينا هاد اللون الابيض الجميل. وهذه اللي احنا فيها دابا هي دوس، مدينه بوابه الصحراء. هذه هي البلاصه اللي كيجيو لها التوريست فاش كيبغيو يمشيو للصحراء، يدخلوا داخل في الصحراء التونسيه. وهذه اكثر مدينه شفت فيها السياح الاوروبيين صراحه.
السلام عليكم. ودابا غادي نمشيو نشوفوا لو ديزير الصحراء التونسيه، وهاد المره غادي نمشيو في واحد الاكسبيريونس اوريجينال مع واحد العائله امازيغيه. غادي ندخلوا معاهم بالجموله ديالهم حتى لقلب الصحراء، 3 ديال الساعات ونص ديال المشي ولا اكثر. بدينا الرحله ديالنا وغاديين دابا في وسط لي بالمي، في وسط حقول كبيره ديال النخل. سبحان الله هاد البلاصه عامره بالعيون ديال الماء في وسط الصحراء، وفيها بزاف ديال الخضره، بزاف ديال الشجر ديال التمر. اخيرا وصلنا هنا، غادي نباتوا الليله ديالنا. خفيف مغربي اما على بعضه. اوكي حطوا شويه من دابا نشعلوا العافيه ياك. اوروبيان او ماروكان او تونيزيان، لا لا لا، nous sommes ici tous اخوه. خاوه كوم ديز نو فخير الجيريان. يلا وصلنا دابا. عمو علي كيصاوب لنا احسن اتاي كاين في الصحراء. قبل ما نديروا الخيمه نصبوا الخيمه، دابا غادي نشربوا واحد كذا اتاي صحراويه. ايوا علاش كتحبوا الصحراء؟ والله احنا نحب الصحراء لان تربينا فيها من حياة نعرفوا من اهلنا كل شيء، تربينا في الصحراء. كي نخش الصحراء نعملوا غسل مخ ونروح. هاد البلاصه، هاد الصحراء اللي انا فيها دابا، هادي كامله، هادي كانت شحال هادي مدينه كانت فيها الحياه. علي وقاسم وراونا واحد البلاصه كيعرفوها غير هما، معلمه تاريخيه في وسط الصحراء. تخيل معايا معلمه تاريخيه في وسط الصحراء، واخا ما متاكدينش، ولكن غالبا هذا معبد روماني قديم بسبب دوك النقوش اللي فيه والاواني الفخاريه اللي كتشبه المواقع الاخرى اللي كاينه في تونس. هذه البلاد هذه قديم تم برشا ناس تحوفق الكنوز، يحفروا عليه، حفروا على الراحه، ما الريح زاد ضرب عليه، الريح زاد على الراحه، بدات مبينه واضحه الاوريا بتاعتها. عمو حسن واش راك تعمل؟ تو نقطع في الخضره نتاعت المرقه. شنو سميت الاكله المرقه؟ هي الراقو، المرقه نقولوا. البروغرام هو غادي نديروا عشاء امازيغي في وسط الصحراء وعلى العافيه. سو هابي. الليلو الله خير له كوم سا تريغارد. خبزة هذه طيب الرملة السخونة، الملال نقولوا احنا بالعربية الفصحى ملال، نسموها خبزة الملال. العشاء كيطيب على نار هادئة. حتى على حل طعمه مش عادية، طعمه سمحة ياسر. بنا الرخاء هنا قبل يقولوا الرخاء، هنا قبل من يحطوا خبز الملة يرموه بالعافية يقولوا الرخاء. وشو معناتها؟ باش معناها يسهل الله، يسهل فيها ربي دوت. وانا غادي نجلس هنا غنبقى غنتسنى هاد الخبزه تطيب.
ها الخبزه. هاي دابا غادي نجبدوا العروسه ديالنا، الخبزه الامازيغيه وجدات صافي. نشوف. يا سلام. ودابا كيعطيها العصا باش يحيد عليها هذاك الرمل كامل اللي طابش فيه. بعد واحد الليله تاريخيه في وسط الصحراء التونسيه، حنا كنجمعوا الباكتاج ديالنا باش نمشيو للديستيناسيون الجايه. واحد الليله دازت هنا، يا سلام يا سلام. هاد البلاصه في لا تونيزي كتسمى لو ديزير بلون ولا الصحراء البيضاء، حيت الرمل هنا رمل ابيض كما كتشوف على مدى البصر، كاين غير رمل ابيض، وداك الرمل رقيق داير بحال الفورس بحال هكا رطب. بغينا نسولو عمو علي كيفاش كتعرف الطريق في الصحراء؟ تعود نمشي ديما للصحراء كي بالسياحه بالجروبات السياحه. والطريق ديال العوده خدينا واحد الطريق مختلفه، واحد الطريق طول من الطريق اللي جينا منها، وهنا حتى الجمال عياو وكنا مضطرين نوقفوا بهم واحد شويه باش ياكلوا ويرتاحوا. تخيلوا الحاله اللي فيها حنا. مهم تمشينا بزاف ومازال كنتمشاو شي ساعات هذه، وحنا كنتمشاو ما عرفتش صراحه في الحساب. وغادي هو اكتشفت واحد الحاجه، هو ان الحياه في الصحراء والله ما سهله، ماشي سهله، وانك باش تمشى في الشمس في الرمل راه باص دوك الناس. واه حنا في قلب الصحراء عباد الله. مور ما مشينا واحد فهمتيني البارح تقريبا واحد 5 ديال الساعات وبتنا في واحد البلاصه، ولا غد لي عاوتاني دابا تمشينا 3 الساعات وفي قلب الصحراء، في قلب هاد البيوضيه كامل اللي كتشوفوه هنا، في قلب هادشي كامل كاين هاد الواحه اللي مورايا، واحه في قلب الصحراء. تخيل معايا راه ما يمكنش في قلب الصحراء كتلقى الحياه ما كايناش كاع في مره، وكتوصل لهاد البلاصه هذه كتلقى فيها الشجره ديال النخل والربيع، وكتلقى فيها العصافير، حيت هذا هو الملاذ الوحيد اللي عنده في هاد الصحراء. صريح معكم هاد ليكسبيريونس ماشي لاي واحد، هاد ليكسبيريونس كانت شويه اكستريم، خصوصا تمشينا بزاف ديال الوقت وتحت اشعه الشمس، وفريمون خاصك تماناجي الانرجي ديالك. هاد ليكسبيريونس الا كنتي انت شويه فراجيل اتس نوت فور يو، ماشي ليك. كأمازيغي مغربي وشحال هذه وانا باغي نزور بقيه الامازيغ اللي كاينين في شمال افريقيا. 400 نسنة 500 نسنة. واليوم عندنا الفرصه باش نشوفوا الامازيغ ديال تونس، حنا في الطريق ديالنا المطماطه. يمكن اغرب قريه امازيغيه في العالم كامل. ومرحبا بكم. الامازيغ ديال تونس عايشين في ديك غوط في غيران في وسط الجبل، كيحفروا دار من داخل كايب كل شيء ديالها بلي شومبر وكل شيء. شوف سبحان الله. مرحبا بكم في مطماطة، باش نعملوا دوره فك ديال العرب المزيغ التربليديت، كيفاش يعيشوا الناس قبالك الحاجات هذيك، كيفاش يحفروهم الناس قبال تنقول لكم كيفاش. اشهر قصر امازيغي كاين في مطماطه، هو هذا اللي هنا لتحت، اللي جزء من تصوير فيلم ستار وورز. الناس كانوا ساكنين هنا الامازيغ، حفروا هادو في لي غوت، حفروا هذا الشيء هذا وداروا فيه دي شومبر وداروا فيه مسالك من يقدروا يدخلوا يخرجوا. انكرويابل. هذا ما ديال قبال نتاع مطماطه، كيفاش كانوا يسكنوا الناس قبال كليك. العائله هذه كانت تسكن لهنا، بعد ذلك يخرجوا هنا بنوا لبرا بالبني، ومازالت عندهم يكونوا هنا يسكنوا فيها. هذه في الصيف تبدا بارده وفي الشتاء تبدا سخونه دافيه نوتوريل. هذا ما حكيت 400 نسنة 500 نسنة محفرين. الديوش في مطماطه ماشي غير حفارين محفورين في الارض كيعيشوا فيهم الناس وصافي، لا، ولكن خلايا معقده من حفر كثيره مترابطه فيما بينها. فكرتني بزاف ديك الخلايا المعقده ديال النمل. في مطماطه كاين اكثر من 700 عائله، وكل عائله عندها هذه البلاصه هذه اللي وريناكم.
كيتسماو حوش حفر، ماشي نفس القصور اللي كاين في التطاوينه، ولكن هادو حوايج اخرين بحال كيحفروا في لي غوت اللي كاينين تحت الارض وكيديروا فيهم دي شومبر وديور فين كيعيشوا. وكل عائله عندها واحد الحوش بحال هذا، وتخيل دايرين فيهم حتى الشجر ديال النخل، راه انكرويبل. هذا مثال اخر على التاقلم ديال الامازيغ والعائلات الامازيغيه مع المحيط والطبيعه اللي دايره بهم. هاد الحفاري كتلقاهم في كل بلاصه في الفيلاج، وكتلقى في الوسط كاين واحد البير وكاين الشجر، كاين النخل، كاين فين كيعيشوا. وكاين دابا ممرات ما بين دوك الحفاري القدام اللي عندهم واحد على الاقل واحد 400 500 عام والمنازل الجديده، حيث ان العائله كدوز من المنزل الجديد لديك الحفره من تحت الارض. سبحان الله، بالنسبه لي اندر ريتد، هذا الشيء ما كنتش عارفه وبزاف الناس ما عارفينوش، راه ما يمكنش. دابا حنا تحت الارض ليترالمون اندرغراوند، ليترالي اندرغراوند، وغادي نمشيو وغادي ندخلو نشوفو وحده من دوك لي غوت، وحده من دوك الحفاري كيفاش دايرين من الداخل. ما يمكنش لا. وليك هذا الاوتيل وين كنا حنا تويكا وحنا جينا لهنا. وهادو لقيتها قلنا ما كانش فيها البني، داكشي باش كتبان صحراويه. هذيك في 68 مطماطه في 68. يعني الطريقه الوحيده ديال الحياه اللي كانت شحال هذه هما الناس اللي ساكنين تحت الارض. تحت الارض. واو. هذا من الحجاج الملكيه تاعك الاراضي قبل. هادو كل الورق ديال الملكيه. وحنا دابا في وسط واحد من هذوك اللي كيتسماو الحوش، في وسط هذا الحوش اللي كيعود ماشي عائله وحده، المجموعه ديال العائلات غالبا كتعيش فيه العائله الكبيره اللي كتكون مثلا من ابناء العم ابناء الخاله، وكيعيشوا هنا واحد الحياه كومونيست يعني تشاركيه. اللي انا فيه هو بيت الخزين، هو ذاك البيت اللي كانوا كيخزنوا فيه العائلات الامازيغيه الزاد ديالهم والقوت ديالهم باش يخرجوه في الوقيته اللي كيحتاجوه، وباش يكون عندهم ديما واحد الريزيرف للاوقات الصعبه، حيت شحال هذه الحياه ما كانتش سهله، ما كانش فيها سوبر مارشي وما كانش فيها مول الهانوت. هذوما المخازن قبل اللي يقولوا لهم الخازن يحطوا فين في مونتهم قبل نتاع نقولوا احنا خاطر المونه الشعير ينحوه من العام للعام قبل هما والزيتون، هنا يخملوه في الديار الفوق كيما الزيتون نقولوا مخزن الزيتون ومخزن الشعير والقمح. الشعير والقمح قبل يعملوا كومبوت، يقول لك كومبوت يتصنع من القديم ومن الحلفاء، يحطوا فيه في الشعير والقمح باش ما يسووش، حتى من الفوق انا عام كامل ما يطرى له حتى شيء. انا يجبدوا منها بشوي بشوي، وقت المونه نتاعهم انا يجبدوا منها باش ياكلوا باش يشربوا الحاجات هذيك انا يجبدوها. وبطبيعه الحال التفرد والجمال والغرابه ايضا ديال هذا الفيلاج جذب الاهتمام ديال المصورين والمخرجين ديال سلسله افلام ستار وورز اللي صوروا هنا بزاف ديال اللقطات واستعملوا منازل الامازيغ الفريده من نوعها باش يمثلوا منازل في الفضاء. الشنيني داك الفيلاج الامازيغي المعروف بزاف في تونس. عقلتوا على عيط بن حدو داك الفيديو اللي درت لكم؟ هذا هو عيط بن حدو ديال تونس، فيلاج امازيغي جميل جدا غنكتشفوه كاملين. الشنيني حنا دابا غاديين في داك الفيلاج وكيبان لك بلا الامازيغ حولوا جبل كامل حولوه الفيلاج ولا مدينه. هادشي راه طاير بالديور محفورين في الجبل كامل بواحد الطريقه عجيبه وغريبه سبحان الله، راه ما يمكنش. عائله مازال عايشه في شنيني، وفما اللي هبطوا لتطاوين وفما اللي مشاو لتونس، فما اللي شنيني نوفيل، ولكن مازال الناس زعما متمسكين عايشين هنايا، واخا زعما كيطيحوا الديور وكل شيء مازال الناس عايشين في شنيني. عايشين اول مدرسه فيها 60 تلميذ ولا 70، وفما اللي يقرا في الليسي يجي الكار وكل شيء، فيها تروازيام ايطاج شنيني، بريمير ديزيام تروازيام، ولاو يسكنوا في البريمير ايطاج الاكثريه ما عادش تروازيام. علاش؟ صعيبه طايحين وصعيبه في الماء باش والتواليت والواحد. داكور اوكي، دوك الاغلبيه ساكنين في البريمير ايطاج. هذا الموقع الاستراتيجي العالي كيعطي الامازيغ واحد القدره على انهم يشوفوا المسافه طويله مئات الكيلومترات الاعداء اللي كانوا جايين، وفي نفس الوقت دايره بهم الاراضي الزراعيه ديالهم اللي كيزرعوا فيها القوت ديالهم وكيحضيوها من هذه البلاصه هذه.
وكتلقى هنا كتابه امازيغيه تيفينا في الحيوط. صراحه ما كنفهمش انا تيفينا، وقلت لي حتى انتم ما كتفهموش تيفينا. ما عرفتش ما قراوهاش. قلت لي هاد البلاصه هادي كانوا الامازيغ كياخذوا فيها المجاج. ياخذوا فيها هنا يطيبوا التاي، يعملوا كيف هنا ومع المنظر الطبيعي. يا سلام. كانت البلاد هذه قايمه الذات، كانت فيها كوشه وفيها حداد وفيها ملاخ وفيها كل شيء. والمشكل مناش من الشتاء، من الجفاف. عندها 6 سنين ما صبتش المطر هنا 6 سنين. وبعد تالي صبت الايامات هذه، ما عندهاش تو شهر ولا شهرين. عطاه ربي خير الحمد لله. كيفاش كتشوف الامازيغ فين كانوا عايشين، وهاد الاختراعات اللي اخترعوا في وسط الجبل راه كتعطيهم واحد تحيه تقدير كبيره بزاف. راه واحد العدد ديال لي ديتاي. شوف فين كانوا كيديروا الزيتون. شوف الزيتون هنا مثلا، هذا مخزن ديال الزاد ديال العائلات الامازيغيه. كتشوف بلا مازال ها انت مازال الشعير هنايا، وكتلقى العظام البقايا ديال العظام ديال التمر مش شحال هذه. شوف سبحان الله كانت هنا حياه وانتهت. وكتلقى دوك البيوت بيت في بيت وانت غادي والسراجم والرفوف، راه امبرسيف. وانتم دابا حنا في وسط وحده من دوك لي شومبر ديال الامازيغ، وكتشوفوا السقف كله كحل. هانت كله كحل. وهاد الكحوليه هي بحال قلتي ميموريز، واحد الذكريات ديال ديك النهار اللي كانت كتجمع العائله الامازيغيه هنا في وسط الليل باش تحتمي من البرد وباش تضوي عليها. هاد الكحوليه هي داك الحموم اللي كانت ناجعه على ديك النار اللي كانوا كيشعلوها العائلات بالليل هنايا. صراحه نوستالجيك واحد شويه، حيت كتحس بلا كانت هنا واحد النوع ديال الحياه، وواحد الناس كانوا مجموعين هنا كيتشاركوا واحد اللحظات زوينه اللي خلاتها هاد الكحوليه اللي كاينه في السقف. انا نحب شنني مولود فيها، نحبها برشا بلادي، ما نسلمش فيها خلاص. كانش اللهم خدمه ولا حاجه باش نمشي نخدم ونرجع لها زاد بحول الله كان عشت. لا كتدخل هاد الديور ديال الامازيغ بحال داخل شي دار ديال الهوبيت، ولكن بواحد ستيل اخر، ديفرنت ستايل. احسن بلاصه في المغرب؟ قولوا له شنو هي احسن بلاصه في المغرب. هذه تسكر الباب وبعد تجبد هذه سيكيوريتي تولي، ما عادش يحل عليك الباب حتى حد. ودابا حنا في الراس ديال ديال القلعه ديال شنيني، حنا الفوق فوق كاع، وهنا غتشوف واحد الفيو خطيره. كيبان لك الاراضي الفلاحيه ديال الناس اللي ساكنين في شنيني دايرين بيك والجبال. ما ندهش من داك العظمه ديال داك الشيء اللي داروا الامازيغ في هذا الجبل هذا وهذا الفيلاج كي داير، الا ان هذه العظمه كامله دابا مهجوره واباندن. كتفهم بلي الناس خايفين من الكابات ديال الشتا، خايفين من بزاف د الحاجات، ولكن كيبقى فيك الحال حيت ماشي شي حاجه عاديه. حنا دابا في قلب واحد الدار امازيغيه مع خويا محمد. ها هو عرفتي راه كاين واحد الصهد برا غتكون اكثر من 35 درجه حراره اللي غتكون برا، والداخل البروده بارده ياسر. هاد الديور الامازيغيين كيتميزوا بانهم كيكونوا باردين في فصل الصيف وكيكونوا سخان في فصل الشتاء. هذه الحجه نتاع الدار، هذه مهمه جدا، هذه بالاوراق باش ما يجيش حد يقول لك نتاعي ولا حاجه ولا بحال قلتي الكونترا. تو ما عادش حل صحيح. كلنا كنعرفوا صورة الكهف، وكلنا كنعرفوا القصة وراء هذه الصورة، والسبعة ديال الناس اللي نعسوا في ذاك الكهف وفاقوا في واحد الوقيته من بعد. اليوم غنديكم واحد البلاصة شوية غتفرقع لكم الدماغ، غنديكم البلاصة اللي طرات في هذيك القصة ديال صورة الكهف. بالنسبة للناس ديال المنطقة، قصة صورة أهل الكهف طرات في هذا الجامع هذا، هذا المسجد هذا اللي جا مبني على واحد المغارة كهف.
غادي نهضر بشويه حيت حنا في واحد المكان اللي مقدس بزاف. حنا في داك الجامع اللي مبني على المغاره ديال اهل الكهف اللي كاينه في تونس. كما كتشوفوا معايا هذا هو الجامع، وغادي نديكم دابا تشوفوا المغاره فين كيقولوا بلي كاينه ديك الصخره اللي تدات عليهم. ودابا هذه هي المغاره اللي كانوا فيها اهل الكهف، اللي تحبسوا فيها اهل الكهف. Donc ici, les dates de la mosquée, ça fait 1309 années. Donc les dates de la mosquée, ça fait 700 années. Donc ancienne mosquée en Tunisie. سلام. انت لحالك لاباس؟ الحمد لله. ما تريد؟ داود الله. كلشي مزيان؟ الحمد لله لاباس. شكين داريا الزوبل ولا تشك دارياز مزيان ولا تشك تفلحت نشي نطورو ده هاني تنقط مورتنا تمورت نون تو هاد غاسرو ما ناس غاسرو نعمر ديس ونخسيت واجد مش دارياز دا مازيغ زي المغرب اجدادينو دي مازيغان سوا نتاج الحيش تا مازيغ فهم مزيان سوا مزيان يطورا زيدو صغر ونغردا غير تشيني ميدن يودان نتشيني سوا نتا مازيغ امن تشني بحال تفهمتي ايوا هكاك يعني مازيغ تونس هاك دي مازيغ المغرب نفس الحاجه ديس الشرا بركه الشرا واه شويه ديس الشراب شويه ديال التخالف اما نفهمك بعضنا نفهم داك الشيء نشي ندهنيت ما كنا العيش خاصه طمطو تغرس لبسة خاصه قسلانه تقادينا فهمت وكيف غنا غابرنو سنه غنشي تصنع عندي سن خالتنا دهنيت كل شيء الكلمات كل شيء واتشان غاروي غنا غارويات شن تتقروي ونتتق غرون اودي غنا غودي غرون فرقس الفرقس هو الصينما اللي فيك هكا شو اسمه الكرموس اوكي كنقولوا ازكارن يا كنقولوا الزكارن لكن حنا نقولوا له فرقس اغي الرايب هكا البن غنا غاغي غنا الحيوان نرتع السيس ندهنيت نتي قتلوسي نتي غاغي نتي كسكسو فهمت احلاو اش معناه احلاو اغي اكد كسكسو اكد كسكس اكد البلبوله تخلط تشنس المعلقه انا كل شيء حصل الله يعطيك الصحه تونس كان صراحه ديستيناسيون اللي فاجاتني بزاف ما كنتش كنتوقع بلي تونس غادي تكون بهذا الجمال هذا خصوصا اني جاي من المغرب وحنا المغاربه كيتحابنا المغرب ما كاينش بحالو سورتو في شمال افريقيا ولكن تونس كنقول لكم راه وحده من اجمل البلدان اللي زرتهم ولكن انت باغي تمشي شي بلاصه اللي غتفاجئك اجي لتونس فيها كل شيء وهذا الشيء اللي شفناه مجموعين ماشي حتى النصف ديال داكشي اللي كاين في تونس صراحه غادي نرجع مره اخرى. وكيف نشفى من حب هذا الغروب وكيف نشفى من حب تونس. لقد رأينا في تونس من الألفة والحنان والسند السمح ما لم نر في أي مكان آخر ولذلك نخرج منها كما لم نخرج من أي مكان آخر.